صباح الخيرات والنعيم عليكم جميعا. الحلقة دي بالنسبة لي مميزة وسبيشال خاصة جدا. بصوا الجو، الحلقة دي من على ظهر سفينة، وهتبقى أول حلقة من حلقات الفيديو تتصور في بلد والنهاية تبقى في بلد تانية أو قارة تانية. يعني احنا طالعين من المغرب دلوقتي، هنبدأ الحلقة من المغرب وهننهي الحلقة من أسبانيا. ويمكن ليها قصة في حياتي، وهتكلم في موضوع الحلقة عن القصة دي. زمان وانا صغير في الاعدادي اللي هو المتوسط او الثانوي مش فاكر بالظبط، احد اقاربي ساكن في ايطاليا، كان عندنا في زيارة او احنا كنا عنده في زيارة في البيت في مصر. فقال جملة كانت بالنسبة لي شغلاني قوي ساعتها. قال احنا ساعات بنطلع، هو في ايطاليا بيروحوا بالسيارة يصلوا الجمعة في فرنسا ويرجعوا تاني. فانا كنت صغير ساعتها، قعدت اسرح ايه ده، ياه بسهولة كده يطلع من ايطاليا يروح يصلي الجمعة في فرنسا ويرجع. احنا كان بالنسبة لنا زمان بقى ايطاليا وفرنسا والدول دي حاجات بعيدة وكبيرة ولازم طيران وشنط وجوازات وسفر والكلام ده. فكان شعور جميل. واذكر ان قعدت فترة اتخيل الموضوع ده واشوفه كده، يا سلام الواحد لما يكبر كده يقوم طالع مثلا الصبح رايح مكان وراجع تاني بدولة تانية. شعور جميل ونسيت الموضوع خالص. وبعدين وصلنا هنا الى طنجة. انا جاي طنجة عشان كورس اختراق المجال الطاقي في طنجة، عملناه في الدار البيضاء الحمد لله، وعملناه في اجادير، وهيتعمل غدا في طنجة ان شاء الله. المهم ايه بقى، واحنا في الفندق قالوا لي، او احنا جايين قالوا لي ده طنجة تبعد 7-8 كيلو تقريبا عن اسبانيا. ايه يعني؟ طب لو عايزين نروح اسبانيا ممكن ناخد وقت قد ايه؟ قالوا لو خدنا السفينة او المركب ممكن ناخد ساعة الا ربع ساعة مثلا نوصل اسبانيا. قلت لهم ماليش دعوة، هنفطر في المغرب واروح اشرب عصير واحلي في اسبانيا وارجع تاني. والحمد لله هيحصل النهارده ان شاء الله. احنا في المركب رايحين هندخل اسبانيا، هشرب عصير عشان احقق الشعور الطفولي اللي كان جوايا زمان. بصوا هطلع فوق. هنا دي سفن قصدي مراكب الانقاذ لو حصل اي خطر في السفينة ولا حاجة. فانا قررت احقق الشعور الطفولي جوايا. عايز اقول لكم انا جوايا شعور غريب وممتع، واشكر الله سبحانه وتعالى على هذه النعمة وعلى هذا التسخير وعلى هذا التمكين في الارض. ان انا لما اكون في طنجة واقول يا انا عايز اروح اسبانيا اشرب عصير، يبقى معايا كل المقومات والفيزا وكل حاجة متاحة، ادخل بروقان واخرج براحتي بمنتهى الحرية والتمكين. فقررت اخلي الحلقة دي عن التمكين في الارض، وهختمها ببعض المشاهد واحنا جايين في الطريق خلاب ما شاء الله، رائع، خضرة وجمال وحاجة حلوة كده. فهختم هذه الحلقة ببعض المشاهد السريعة من الطريق من طنجة إلى الميناء. هدخل بقى جوه واطلع لكم تاني عشان اكمل الحلقة عن الاستخلاف والتسخير والتمكين في الارض، وازاي عن طريق هذا التمكين هتعمل حاجات قد تتخيل انها صعبة على اي حد تاني. واستقريت في مكان هادي عشان نكمل الكلام بتاعنا. يمكن من ضمن اعظم النعم اللي ربنا مديها لنا ان الانسان اللي ماشي في الطريق صح وبيعمل احسان ونفع للناس بتلاقي كل شيء مسخر ليه. يعني كأن ببساطة كده لما لو واحد مثلا عنده شركة، والشركة دي هو عاوز الناس تكون سعيدة مستمتعة في الشركة دي، ولقى حد من الموظفين عنده وهو شغال في الأعمال اللي مطلوبة منه داخل الشركة بيسعد الناس وبيبسطهم وهو شايفه طول الوقت، ايه اللي هيحصل؟ هتلاقيه دايما بيوصي كل المسؤولين ان هو لو عايز اي حاجة اعملوها له، لو بقى يريد اي تسهيل سهلوه له، ولله المثل الاعلى بقى.
يمكن انا بلاحظ دايما بعد كل كورس او بعد كل فايل بعمله بيفيد ناس اكتر وبيخلي ناس سعداء مستمتعين، من اعظم نعم ربنا عليا ويمكن على اي حد هيعمل كده، ان بعدد الناس اللي اصبحوا سعداء مستمتعين، او بعدد الناس اللي المعلومات يسرت عليهم حياتهم، بمجموعهم ربنا سييسر حياة الشخص اللي بيعمل حاجة زي كده. فدي من اعظم النعم. وتلاقي التمكين في الارض، اي حاجة انت عايزها بتسهيلات لا تتخيلها. يعني شوفوا الترتيب، انا ما كنتش عامل حسابي اصلا موضوع اسبانيا ولا موضوع الشنجن ولا الكلام ده، ولكن ابقى في طنجة واعرف ان اسبانيا قريبة، ويطلع الباسبور بتاعي عليه الشنجن، ومعايا مالتيبل ادخل في اي وقت براحتي، نعمة لا تقدر بثمن. التفاصيل بتاعتها حصلت خلال الفترة اللي فاتت، تفصيلات كتير، وبالتالي فجأة دلوقتي الواحد يلاقي نفسه ان هو عايز يروح اي دولة في العالم، عاوز يعمل اي حاجة في اي مكان في الارض، هيعرف يعملها بمنتهى اليسر وبمنتهى السهولة، والارض كلها مفتوحة له. وهو ده معنى التمكين في الارض. التمكين في الارض ان اي هدف، اي حاجة انت عايز تعملها في اي بقعة كانت في الارض، تلاقي يسر وسهولة في الوصول ليها. للأسف وده معنى التمكين ولا الاستخلاف، ان ربنا جعلنا خليفة في الارض، فالاستخلاف بيأتي لكل انسان ماشي على السيستم او الطريق اللي ربنا يريده في هذه الحياة. يمكن الاستخلاف هخبط شوية معلش، ولكن هخبط عشان يعني والله يعني يهمني اكبر عدد من الناس يستفيدوا من المعلومات دي. بعض الناس بيزعل للاسف او بيبقى متضايق من التخبيطات دي، ولكن هي مفيدة لكل انسان يريد يكون مستمتع. اللي عايش بالمنهج اللي بنسميه العقل الجمعي، ومش عايز اي اخطاء ولا حد يتكلم عن الاخطاء دي، وكأنه هو ينتمي للعقل الجمعي ده، هو اللي بيزعل او بيتضايق. اللي مرتبط بالله ومتمسك بحبل الله بيعترف بأي خطأ وبيرضى بأي شيء سلبي بنتكلم عنه، أنه الهدف الصح، مش هدف أن أنا داري الصور السلبية. فمن ضمن الفهم الخطأ لمعنى الاستخلاف في الأرض، دخلوه بعض الناس في المعنى السياسي، فبقى عشان أكون خليفة يبقى معناها أن أنا أمسك الحكم، وبدأ يدخلوا في صراعات وتدخيل السياسة وعايز أوصل للكرسي والكلام اللي انتوا عارفينه ده، والصراعات اللي حصلت في تاريخنا. يمكن تاريخنا القديم في حاجات تانية لا تتخيلوها، ولكنكم قوم لا تقرؤون. والتاريخ الحديث هو تكرار مع بعض التفاصيل المتغيرة بحكم التطور اللي حصل في الحياة، تكرار لنفس التفاصيل، الخلافة والاستخلاف، انه هو عايز يمسك الحكم ويفرض السيطرة او الاجبار، او ان انا ابقى بمشي الناس بمزاجي. وهو ده الخطأ، وعشان كده دايما بتلاقيهم بيحصل لهم اذى او ضرر او قتل او اي سلبيات في الحياة. لكن الانسان الفرد لو بقى مركز لوحده، بصوا الآية الجميلة دي، وعد الله الذين آمنوا منكم، بيتكلم كل واحد لوحده، وعملوا الصالحات، يعني الفعل بتاعه يصلح مش يفسد. يعني انتبه كده، اتنين متخاصمين، فانا بعمل فعل يصلحهم. واحد مش عارف يتعامل مع الناس، فبيعمل فعل يخليه يعرف يتعامل. يمكن ده من صميم شغلي. ممكن تعمل حاجات تانية، الاختراع الموبايل، ما الموبايل وسيلة للإصلاح وإن أنا نعمل كوميونيكيشن واتصالات بين الأهل والناس اللي مسافرين في دول تانية. فبحسب كل شغلك أو طبيعة شغلك تنفع تعمل. صراحة أنا بتكلم عن اللي أنا بعمله دلوقتي، لما أكون عامل كورس مثلا للناس إزاي تعرف تتعامل وإزاي تعيش سعيدة مستمتعة مع المحيطين، بيصلح. في ناس تانية بقى تلاقيه بيبذل جهد للإفساد، يشوه سمعة فلان، يطلع يحذر من فلان، ده بيفسد العلاقات، ده كده أحد أعوان الشياطين وهو مش واخد باله، لأن كده بيعملها وهو مش منتبه. فهو الآن بتلاقيه لما يمسك غلط، يعني بصوا كده على الفيسبوك وعلى مواقع التواصل الاجتماعي، بص الإنسان لما ينزل بوست، البوست هيصلح ويوفق ولا هيفسد وبيفضح؟ فتلاقي فتح في الخلافات السياسية، فتح في الخلافات الفقهية، فتح في الخلافات العلمية، فتح بالأشخاص. انت ممكن تتكلم عن معلومة زي ما انت عايز، يا جماعة المعلومة دي غلط والصح كذا، لكن تتكلم عن فلان وتفضح، انت الآن بتعمل إفساد مش إصلاح. يبقى انت وقعت منك وعامل الصالحات وأنت تظن وتحسب أنك تحسن صنعا. بص بقى، وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض.
هما حاجتين: آمنوا، بقى مؤمن بالله مش بحد تاني، واعي لهذا الإيمان وبيعمل صالحات. لا يستخلفنهم في الأرض، والمفاجأة: ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم. وهنقف هنا دقيقة كده. لا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم، مش أي دين، لأن الدين اتحرف وتغير وتبدل وحصل فيه لخبطة رهيبة. ففي كل أتباع رسول من الرسل حصل تبديل وتحريف في الدين، لكن اللي ماشي صح وبيعمل الصالحات ربنا سيمكن له الدين الذي يرتضيه الله. هتلاقي بقى بيختلف عن دين بقية الناس اللي هم ماشيين، اللي هو الجموع، لأن أكثر ناس في القرآن سلبيين، فتلاقيه بيختلف عن كل هذه الجموع وبيختلف عن كل هذه الكثرة، وتلاقيه لوحده مميز بهذا الفهم اللي ربنا بيمن عليه به، لأنه جاي من عند ربنا: ثم إن علينا بيانه. ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم. والمفاجأة الجميلة بقى: ولا يبدلنهم من بعد خوفهم امنا. طبعا انا بس لاني مركز نسيت تكمله الايه: لا يستخلفنهم في الارض كما استخلف الذين من قبلهم، ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم، ولا يبدلنهم من بعد خوفهم امنا. يعبدونني، الله فقط، لا يشركون بي شيئا. مفيش كتب تانية ولا حد في النص يدخل يشرح لك هو مين ربنا. انت ماسك كتاب ربك وبتعرف منه نفسه، مش من مخلوق ولا من وسيط. لأن معظم اللي بيسمعني دلوقتي بلا مبالغة 90% من معلوماته جاية عن طريق شريك في النص بينك وبين الله، وهو ده اللي ملخبط لك المعاني اللي انت عايش فيها. لما انا فهمت الكلام ده بقى على المستوى النفسي وعلى المستوى الحياتي والدين، لأن الدين زي ما قلت كذا مرة 90% منه سيكولوجي أو علم نفس، أشكر الله والله العظيم. وربنا يمكن هيحاسبني على الجملة دي، أنا مش فاكر آخر مرة زعلت إمتى، ولا آخر مرة بقيت خايف ولا مرعوب إمتى، وكل مرة أحلى وأحلى. والميزة والأجمل: لئن شكرتم لأزيدنكم. فاجتهد، ابحث عن المعلومات الحقيقية، انسف الأصنام والموروث اللي في دماغك وانت حاطط رجل على رجل طالما هو جاي من بشر، وادعو ربك أن يمكن لك دينك الذي ارتضى لك. ادعو الله أن يمكن لك دينك الذي ارتضى لك. ساعتها هتبقى بدأت فعلا جنة النعيم. دي معلومة سريعة كده، ويمكن التفصيلات بقى اللي عمالة تحصل ممكن أتكلم فيها بعدين بالتفصيل، بشرحها ساعات في كورسات في حاجات عملية. لكن النقطة المهمة إنك ما تحتسبش، يعني دايما الحاجات هتجيلك من حيث لا تحتسب. فجأة كده تلاقي كله تك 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 تك، انت عايز تعمل كذا يلا كله متاح. يعني انا اذكرها بقولها عامل يوم من باب واما بنعمة ربك فحدث. انت عاوز تروح تشرب عصير في اسبانيا كله متاح، كل حاجة، حتى يعني حتى لما خدنا القرار كله جاهز، حتى مش كان زحمة ولا ما فيش مكان ولا، كل الدنيا مسهلة ومتيسرة، وربنا ميسر بمنتهى اليسر والسهولة. جعل الله كل ايامكم سعادة وروقان. اعرف ان انا زيك يا اللي بتسمعني، مفيش اي فرق بينك وبيني. ولو رجعتوا وسمعتوا الحلقة بتاعت قصتي مع النعيم هتلاقوها على الفيسبوك وعلى اليوتيوب. اعمل بس ما سبب اي مشكلة في الحياة، قصة احمد عمارة مع النعيم، هتعرف انا بادئ من امتى. انا في يوم من الايام وصلت لتحت الصفر، كان عندي سالب ارقام ومشاكل، كنت اسفل من اي حد بيسمعني الان. ولكن لما الواحد فاق وعرف المعاني الحقيقية اللي ربنا يريدها لينا: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، وآية تانية: يريد الله أن يخفف عنكم، تحولت حياتي إلى جنة. وربنا يسر لي لكم رهيب من المعلومات بطلعها تدريجيا بحكم خبرتي لجعل الناس أسعد وأروع. جعل الله كل أيامكم سعادة وروقان. هنتابع خلال الفايل ده تفاصيل تانية من جوه البحر بقى ومن وسط البحر، وهنختم الحلقة من أسبانيا إن شاء الله. يبقى بدأناها في المغرب وختمناها من أسبانيا. أراكم بألف خير. أنا مش عارف أنتوا سامعيني ولا لأ، بس إحنا في قلب البحر دلوقتي. والدنيا ثانية واحدة روحتي جدا، وقع الأرض بتزحلق. ثانية واحدة
وصلت دي، خلوني بس اعدل. احلى حاجة الواحد حاسس بالطفولة. خلوني اوريكم المنظر من هنا. بسم الله. تعالى من المغرب اهو بيرفرف. واو، ثانية واحدة كده، شوفوا السحاب مع الجبل هنا عامل ازاي. انا عارف ان اكيد كل حاجة اتبهدلت. ولكن احنا خلاص بعدنا عن المغرب وفي طريقنا الى اسبانيا دلوقتي. خليني اشوف من الجهة التانية الفيو عامل ازاي. بيجي مية فمش عايز الشاشة تبوظ العدسة. هفصل بقى الان واطلع لكم بعدين ان شاء الله. سلام. احنا خلاص قربنا، فهنسجل. طالع عشان اسجل لحظة الاقتراب. فينا لا لا لا. يا اهلا يا اهلا. خليني اشوف مكان او نقطة توري الجو عامل ازاي. بسم الله. الهواء بقى اهدى الحمد لله، ما عادش زي الاول. فين ممكن ثانية واحدة كده. بسم الله الرحمن الرحيم. ده جبل طارق، بصوا كده، ده جبل طارق. ودي اسبانيا. دلوقتي داخلين على المينا في اسبانيا. دلوقتي داخلين المينا بتاعت اسبانيا. اطلع من فوق اصور تبقى احسن. المنطقة دي او البلد دي اسمها الجزيرس. الارض بتزحلق وفيها مية، ربنا يستر. الجزيرس. بعدين اقع وحد يقول لي ايوه اتحسدت. ما اللي بيؤمنوا بالحسد ما بيصدقوا بقى. اول ما واحد يقوم حصل له اي شيء سلبي يقول لك بس خلاص الحسد. الجزيرس. ثانك يو. الجزيرس. احنا الان في المينا. هتبدأ بقى السفينة تعمل كده وتدخل بظهرها زي اللي هناك دي، زي السفينة اللي هناك دي.
شوفوا كمية الشحنات دي ما شاء الله، وكمية التجارة والبزنس. علم الإنسان ما لم يعلم ورزق الإنسان من حيث لا يحتسب. ما شاء الله. بنلف دلوقتي عشان نركن، بنلف عشان نركن. كده رسميا وصلنا اسبانيا. هنزل باشرب العصير واطلع لكم تاني. سلام. الان يمكن زي ما افتحها كده، بسم الله. يا ترى هتتفتح؟ ايوه كده. ابقى انا رسميا حققت صورة ذهنية كانت حاصلة في حياتي. بسم الله الرحمن الرحيم. مشروب اسمه كاس ليمون اسباني. انا عملت كده ليه؟ علشان اتمنظر، او عشان يعني الايجو يتنفخ بقى، او الكلام ده. في حاجة مهمة قوي لازم تعرفوها. كل ما عقلك اتعود على ان الصور الذهنية اللي انت بتتخيلها في اي عمر من عمرك بدأت تتحقق في الواقع، كل ما الجذب واللي اعلى منه التجلي بقى اكثر سرعة في حياتك، اكتر سرعة مما تتخيل. احرص دايما الصور الذهنية اللي انت في يوم من الايام تخيلتها او شفتها او حسيت انك عايز تعملها، وينفع او لقيت الفرص بدأت تتكون عشان تتعمل، بس لسه لك حاجة او اتنين اعملها عشان تبرمج نفسك ان انت الصور والخيال يتحول الى واقع بمنتهى السرعة، ايا كان المدة او امتى مش مشكلة، المهم انه تحول الى واقع. وانا في يوم من الايام شفت نفسي هوصل، اوكي هوصل، بيستعجلني نبيل اهو. كنت بقول لاصحابي زمان انا هسافر من دولة لدولة 4 سنين وارجع تاني. والنهارده الحمد لله اتحققت. دخلت اسبانيا، شربت عصير، وهنرجع تاني بعد شوية. انتهت حلقة النهاردة. أشكر الله سبحانه وتعالى على هذه النعمة وعلى هذا الرزق اللي من حيث لا أحتسب. إحساس جميل رجعني طفل تاني، ورجعني المشاعر جميلة قوي زمان كنت بتخيلها أيام المتوسط أو الإعدادي أو أيام الثانوي، مش فاكر بالظبط كان إمتى. وأراكم قريبا في حلقة أخرى. هوريكم بقى المغرب والطرق الجميلة فيها، وهختم بيها بأغنية جميلة للشعب المغربي إهداء مني. أراكم بألف خير. عايز اقول لكم كده بعض الفوائد اللي يعني عشانها حرصت ان اعمل الموضوع ده. لو الصوت واضح بس اكتبوا لي واضح بعد اذنكم، او واحد حتى. يا زمان ما قلناش واحد بقى واتنين. لو الصوت واضح اكتبوا واحد، ولو الصوت مش واضح اكتبوا 2. واضح واضح. طيب ده كلام جميل. خليني اقول لكم من ضمن الحاجات اللي انا يعني ايه اللي خلاني، انا قلت حتى في الفيديو خلاص سجلته، ايه اللي خلاني احرص ان انا اعمل الموضوع ده. اول حاجة من المهم جدا انك لما يكون في حلم في دماغك او فكرة في دماغك ولقيت يعني تفاصيل تحقيقها قربت ما عدا حاجة صغيرة، حلو انك تعملها عشان تسجل في عقلك ان الاحلام بتتحول الى واقع مادي ملموس. دي مهمة جدا في باقي الاحلام اللي جاية، ان يتسجل في عقلك ان احلامك بتتحول لواقع مادي
وينفع تعيشها. انا بسجلوك دلوقتي بالفعل من اسبانيا، بس احنا خلاص راجعين، احنا في المينا دلوقتي. الهدف التاني وده مهم قوي، ان انت ما تبقاش متعلق بالبلد. يعني دخلت اسبانيا اهو، انا الان في قلب اسبانيا، ولكن احنا ممكن يلا يلا اوكي يلا اوكي خلينا نحطها في الباسكت اهي. باسكت ثانية واحدة يا جماعة عشان بينادولنا. تاني حاجة ودي مهمة قوي، هنيجي الباسبورت ولا خلاص؟ طب خلوكي معايا ثانية واحدة. ثانك يو. اوكي. تاني حاجة ودي مهمة قوي، ان انا مش بدرب نفسي ان انا مش متعلق بمادة ولا متعلق بدولة. يعني ايه؟ يعني احنا ما كملناش في اسبانيا 20 دقيقة بالظبط. المتعلق بالدولة ايه ده؟ ولازم، وانا اتأخرت المشوار ده، ولازم اروح، ولازم اتفسح، ولازم اشوف. لا بالعكس، انا جاي عشان يعني اثبت عمليا للدولة ان انا غني عنها. مش بالنسبة لي حاجة ان انا خلاص لازم اقعد فيها او اشوفها او انطلق. بالعكس، انا جاي اشرب عصير وماشي تاني. انا جاي عشان فكرة تانية خالص، مش عشان الدولة. وانا حققت الفكرة وحسيتها، وحسيت ان انا يعني الحمد لله الفكرة كانت في ذهني وانا صغير واتحققت، شفتها واقع كمئات الافكار اللي خلتها واقع. ده رقم 2. رقم 3، ان انت كل ما يجيلك فرصة تتجنن وحاجة هتديلك مشاعر حلوة اعملها، لان كل ما كانت مشاعرك وخصوصا ما يرتبط فيها بفترة الطفولة او فترة المراهقة زمان، كل ما حسيت ان الموضوع هيديك متعة، كل ما احرص انك تعملها. احنا رقم كام؟ احرص انك تعملها. بصوا كده ثانية واحدة، تقريبا دي هنركب السفينة اللي هناك دي. فكل ما حاجة تدي لك حاجة حلوة ممتعة وفي نفس الوقت هي حلال، انسى اي رقم هتدفعه في الموضوع ده. مشاعرك يعني حاول تستمتع بتفاصيلها، استمتع بكل لحظة فيها. يعني عايز اقول لكم، من ساعة ما انا طلعت اللايف اول مرة وانا في طنجة، لما بس هنتحرك عشان نروح اسبانيا، لغاية دلوقتي لغاية ما نرجع، يعني مشاعري فوق السحاب. ده بالنسبة لي لا يقدر بثمن. كمية افكار بقى وكمية حاجات في الدماغ عمالة تيجي، دي بعدين ممكن تحولها لحاجات مفيدة وحاجات جبارة. كون ان انا حسيتها دي اي رقم في الكون لا يساويها. الفايدة رقم 4، كل ما دخلت ناس معاك في نفس الحالة الممتعة او الحالة المجنونة او الحالة الجميلة، كل ما رجع ليك اضعاف هذه المشاعر. بمجموع كل الناس اللي في العالم النهاردة اتفرجوا وشافوا وحسوا المشاعر دي، كل ما هيرجع لك اضعاف مضاعفة. فاكيد استمتعتوا بالجنون، عشتوا معايا اللحظة. شوفوا احنا دلوقتي رايحين السفينة تاني، راجعين طنجة. مش عارف واضح ولا مش واضح دلوقتي. احنا راجعين طنجة الان، خلوني بس اطلع السفينة وهرد عليكم اول ما اطلع فوق ان شاء الله. احنا الان طالعين الى السفينة ومعايا الجميل نبيل. انت الان على الهواء يا جميل. داخلين السفينة ودخلنا السفينة وبقينا حبايب. ثانك يو. الان رسميا داخل السفينة. بصوا السلم عامل ازاي.
فاكرين تايتانيك؟ بسم الله. ده نفس السفينة ولا ايه؟ نفسها. نفسها. طيب تنتظرني هنا دقيقة؟ خليك عشان ده نفس السفينة. هوبا، بصوا المنظر. ف يعني أشكر الله سبحانه وتعالى على هذه النعمة التي لا تقدر بثمن. لما يبقى عندك حلم جميل عشته زمان وحققته كده، هقول لأولادي الصغيرين بص يا ولا، أبوك في يوم من الأيام كان في طنجة طقط دماغه يشرب عصير في أسبانيا راح يشرب عصير في أسبانيا ورجع. خلوني أقعد هنا. بسم الله. احنا الآن راجعين، سجلت خلاص حلقة الفيديو. اخباركم ايه دلوقتي؟ الصوت واضح ولا مش واضح؟ صوتي واضح عندكم ولا مش واضح؟ اهم حاجة تركزوا دايما. بصوا خلوني اقول لكم حاجة مهمة قوي. الناس اللي بيتفرجوا على الفيديو هتلاقيهم بينقسموا الى قسمين. طالما احنا عارفين لما اتكلمنا في خليني اقول لكم تمهيد كده او تسريبه من كورس اختراق المجال الطاقي. كل الناس في الحياة نفوسهم تسير في مجالات طاقية مختلفة. في ناس بتسير في مجالات طاقية سلبية، وفي ناس نفوسها بتسير في مجالات طاقية إيجابية. الفيديو اللي انتوا شايفينه دلوقتي، الناس اللي نفوسهم ستسير او نفوسهم اوريدي بتسير في مجالات طاقية إيجابية، هتلاقيه بيستمتع، بيقول بسم الله ما شاء الله، بيتفرج على قدامه وعارف ان ربنا هو اللي بيرزق هذا الرزق، فبيقول ما شاء الله ربنا هو اللي رزقه، اذا هو نفس الهي وان شاء الله هيرزقني. فبيتحمس، بيعيش اللحظة، بيستمتع، بيجيب ذبذبات الراحة النفسية والمتعة، فبيسهل جدا وبييسر لحياته، وبيشوف هو ممكن يعمل ايه اكتر واكتر واكتر، وممكن يحط افكار اعلى بكتير جدا. فبتتحول او بتتحول مشاهدته للفيديو ده الى متعة وروقان. الناس اللي نفوسها تسير في تراك سلبي هتلاقيه بيتفرج، انت هتشلنا، انت هتغزنا، انت اصلا تلاقيك اول مرة تسافر، انت محدث نعمة، انت يا عم معرفش مين. دول ربنا يكون في عونهم، سيبوهم كده، لان الناس اللي نفوسهم في التراك السلبي لا يرى من الامور الا سلبياتها. هيدخل على الفيديو هياخد اسوأ حاجة وتلاقيه طالع بيتكلم عليها او بيتريق عليها او بينتقدها، هو لا يرى الا السلبي. قالوها زمان في مثال واضح جدا لنوعين من المخلوقات اللي ربنا خلقها، النحلة والذبابة. في ناس عينيهم عين نحلة، ترى العسل، ترى الأزهار، أقصد ترى الجمال، لا تحط إلا على الأزهار، بتنزل بس تاخد الرحيق، وبالتالي اللي بيطلع منها هو الرحيق، هو العسل أقصد. الذبابة لا يرى إلا اللي بالي بالكو والبلاوي الزرقاء، وبالتالي بتلاقي ايه؟ بيشوف حاجات سلبية. فما شاء الله انا اشكر يعني الشعب المغربي وطاقة المغرب الجميلة، يعني اللي كانت تيسير ان انا تسهل لي ان انا اعمل الحلم ده. حلم كان زمان عملته الحمد لله، ويمكن انا تعمدت انشره بتفاصيله عشان اكبر قدر من الناس يحسوا ويعيشوا اللحظة معايا كأنه مسافر وكأنه عايش هذه اللحظة. ربنا يا رب يجعل كل ايامكم سعادة ومتعة على الدوام. صوت الحسن ينادي بلسانك يا صحراء، فرحي يا ارض اجدادي، ارضك صبحت حرة.
شعب